مشاهدينا مستمعينا، صباح الخير عليكم اينما كنتم. مرحبا بكم معنا sur راديو شمس، مرحبا بكم في عدد جديد من حصتكم حصة سوق. هذه الحصة اللي à chaque fois عودناكم نخيروا لكم des articles، نخير لكم des produits و des articles من الموقع تاعنا www.souk.dz، وايضا لجميع اقتراحاتكم واسئلتكم واتصالاتكم تقدروا تتواصلوا معنا على الرقم الهاتف ديالنا www.souk، رقم الهاتف ديالنا 023 59 91 82، 023 59 91 82. ما ديروش عليا، راني صايمه. Donc اليوم جبنا لكم، وكالعادة جبنا لكم quelques articles و quelques produits. من بين هاد les articles اللي اخترناه لكم لنهار اليوم عندنا يعني عندنا هاتف من نوع اوبو F1s، تلقاوه متواجد في الموقع تاعنا www.souk.dz في اللون الابيض. la RAM تاعو فيها 2 جيجا وال mémoire تاعو فيها 64 gigabytes. Donc اذا كنتم مهتمين وكنتم يعني vous êtes intéressés، دخلوا الموقع تاعنا www.souk.dz، تشوفوا هذا الهاتف، واذا عجبكم اتصلوا مباشرة على الرقم الموضح اسفل الشاشة 05 49 18 35 64، 05 49 18 35 64. اخترنا لكم ايضا لنهار اليوم un PC portable توشيبا i3، تلقاوه في الموقع تاعنا www.souk.dz ايضا في اللون الابيض. la RAM تاعو فيها 4 جيجا وال disque dur تاعو فيها 320 giga. Donc دخلوا الموقع تاعنا www.souk.dz، تشوفوا هاد ال PC portable، واللي عجبكم اتصلوا مباشرة على الرقم الموضح اسفل الشاشة، على الرقم 05 53 35 59 16، 05 53 35 59 16. اخترنا لكم ايضا des draps luxe sur commande. هاد les draps بزاف شابين و très modernes. دخلوا الموقع تاعنا، شوفوا هاد les draps، شوفوا les couleurs disponibles، شوفوا les modèles disponibles، وإلا عجبوكم اتصلوا مباشرة على الرقم 07 75 82 49 05، 07 75 82 49 05. وايضا التوصيل متوفر ل 48 ولاية. وتانيك اخترنا لكم بمناسبة شهر رمضان، وعلى بالنا باللي العيلة كامل تتجمع، يعني كامل ياكلوا كيف كيف، اخترنا لكم des tables de salon، يعني جايين من ماليزيا. هاد les tables ال bois تاعو premier choix، ال bois تاعهم hêtre، والتوصيل ايضا تانيك متوفر في هاد les tables. Donc دخلوا الموقع تاعنا www.souk.dz، تشوفوا هاد les tables اللي كاين disponibles، ولا عجبوكم ولا vous êtes intéressés وتحتاجوهم اتصلوا مباشرة على الرقم الموضح اسفل الشاشة 05 49 08 08 97، 05 49 08 08 97. ايضا جبنا لكم des vêtements pour femmes original جايين من المروك، راهم promotion في الموقع تاعنا www.souk.dz. Donc تضربوا عليهم طله، والثاني تصيبوهم باسعار جد معقوله، وتصيبوا كامل le genre de vêtements، تصيبوا des chemises، des pantalons، des jupes، وكان كاين بزاف ايضا متوفرين في كامل المقاسات وكامل les modèles تانيك و les couleurs. Donc دخلوا الموقع تاعنا www.souk.dz، تشوفوا هاد les vêtements، ولا عجبوكم واحتجتوهم و vous êtes intéressés اتصلوا مباشرة على الرقم 055 13 72 68، 055 13 72 68. وايضا pour les hommes تانيك ما نسيناكمش، جبنا لكم des chemises متوفرين في كامل الالوان وكامل المقاسات ايضا، وباسعار جد معقولة وبزاف بزاف شابين. Donc دخلوا الموقع تاعنا www.souk.dz، تشوفوا هاد les chemises، شوفوا les tailles اللي كاين disponibles، les modèles disponibles، اللي عجبوكم اتصلوا مباشرة على الرقم 05 56 52 73 66، 05 56 72 52 73 66. وكان هذا هو اخر منتوج على اخر produit معنا لنهار اليوم. ان شاء الله يكونوا عجبوكم les produits اللي اخترناه لكم لنهار اليوم. ايضا تانيك كما نذكر للتذكير، الا حبيتوا تواصلوا معنا عبر مواقع التواصل الاجتماعي تاعنا تصيبوهم كامل في la barre d'information، le lien، كليكو direct le lien لكم للموقع تاعنا. وايضا لجميع اتصالاتكم واستفساراتكم اتصلوا مباشرة على الرقم الثابت تاعنا 0 23 0 23 59 91 82. نعاود نذكركم بالرقم 0 23 59 91 82. وبهذا نقول لكم خلاص العدد تاعنا النهار اليوم، ان شاء الله نتلاقاو في اعداد اخرى ان شاء الله. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم. فيكم، تهلاو في العزاز عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في اعداد اخرى، وصحة فطوركم.